شيرة كي تسميها. هذا العام واحد شرا 50 شكارة تاع حليب، صالو التالية. قال عمر، قال له ديرها لي في الفريغو ذاك نجي نديها. يا والله يا خوتي لا دا 140 شكارة تاع حليب في sachet، الصاكة معمرة حليب. حطيه جامس دين. 5 minutes later. 5 minutes later.